الحقيقة معناتها كي تشوف انت الليستة نتاع المغرب. المغرب، اي. تقول معناتها نتمنى معناتها عندنا ملاعبيه كيما هكا، دياز surtout في l'attaque معناتها. امين عدلي عنده، سفيان الرحيمي. ياسر، وعندهم minimum فما يوسف نصيري. يوسف نصيري، صحيح، عندهم سبعه، حكيم زياش. عندهم سبعة ثمانية joueur ات. دياز finaliste Champions League وهز championnat مع الريال. امين عدلي هز مع الباير ليفركوزن coupe. voilà معناتها. سفيان الرحيمي هز كل شيء في مع العين. ليه، سفيان مرابط هز كاس، لعب انجلترا ضد مانشستر سيتي. معناتها الحقيقة معناتها كي تشوف انت ليستا هكايا، معناتها تقول المغرب ولات مع تقارنها بفرنسا، ب l'Angleterre. ياسين بونو زاد في الركراكي اعلن على القائمة اللي باش تكون حاضره في مباراة زامبيا والكونغو، اللي هي تصفية كاس العالم، وعوده القائد سايس واستدعاء اسامة ترجيني، 22 سنه، لاعب لو هافر من جديد. ورجوع من جديد اكاديمية محمد سيد تكون حاضره بقوه، لان اللاعب هذايا اسامة ترجيليني لاعب كان موجود ومتكون في اكاديمية محمد السيد، ورجوع عديد اللاعبين، رجوع عديد اللاعبين. ابرزهم رجوع ايوب الكعبي. ايوب الكعبي اللي قاعد يسجل مع اولمبياكوس. وسفيان الرحيمي. اي، ماركا triplé ضد استون فيلا، ماركا doublé retour contre استون فيلا. سفيان الرحيمي الحقيقة اختاروه meilleur buteur في كاس اسيا. دوري ابطال. العين، واختاروه meilleur joueur وهز Champions League اسيويه. معناتها الراجل ولا وهذا معناتها سفيان الرحيمي الحقيقة كان تفرجت فيه قصة كفاح بالنسبة لي أنا، اللي تشوف قداش تعدى من des moments صعاب، واللي معناتها بوه وقف معاه. كان تشوف معناتها شنو الحكاية، l'histoire نتاعو، اللي بوه وقف معاه وصل لل niveau هذا اللي برشا جمعيات توا في السعودية تحب عليه، كما الأهلي، كما الشباب يحبوا عليه.